سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. في الفيديو هذا جبت لكم عرس تونسي. لاول مرة انا نحضر عرس تونسي، عجبني بزاف العادات تاعهم والتقاليد تاعهم يا حبيباتي، مبدلين خلاص على عراسنا. عجبوني. يجوزوا 7 ايام و7 ليالي. حبيباتي اتفرجوا معايا. هنا اليوم الاول حبيباتي داروا لنا حنة الحرقوس. كي داروا لنا حنة الحرقوس داروا شغل حفلة صغيرة، خرجونا. كي كملنا خرجونا نتعشاو. انا درت في يديا ودرت في رجليا. شوفوه، انا عجبتني. خليوا لي في les commentaires عجبتكم ولا لا، parce que انا اللي خيرت لها، قلت لها ديري لي هكا. après كيما قلت لكم خرجونا نتعشاو. انا عجبتني ماكلتهم، même الشربه تاعهم والكسكسي بنان. و comme انا من عائلة العريس خرجنا نشوفوا الطوموبيل تاعو. وفي اليوم الثاني نضنا وحطينا les gâteaux تاعهم. هما واحد les gâteaux يديروا les gâteaux بنان، يديروهم صغيرين هكا ويحطوهم في الصينيات باه يديوهم للعروسه، parce que اليوم الجريه تاعها. على باليش كيفاه يقولوا، est-ce que جريه ولا لا، انا شبهتها للجريه. دارتها شغل برا، حطت كراسة وكامل ودارتها برا. هذه البلاصة في تونس اسمها بنزرت، c'est pour ça العادات تاعهم يفرشوا هكا برا ويديروا. بصح العرس داروه في la salle. هاي العروسة أول لبسة صدرت بها هذه. المغنيين يغنيو، même غنياتهم ملاح. وهذه اللي لابسين كيما هكا الموف كيما هذه، اي اختي لبست ال mauve و même اخت العريس، خواتاتو كامل لبسوا كامل كيما اختي. العادات تاعهم كي يروحوا عند العروسة في الجريه تاعها يلبسوا هذا اللباس التقليدي، شغل فوطه هكا، شبهتها شوية بتاع القبايل تاعنا. انا قالوا لي لبسي، قلت لهم non ما نلبس، بس ما عجبتنيش صراحة. لبست هذه باك نضت نشطح بيها. لبست robe simple parce que رحنا juste تقولوا ساعه. après كي نضنا داروا شغل حفلة صغيرة هكا، parce que العريس حفولو، يجيبوا حفاف فوتوغراف يديروا حفله، الغنى، يشطحوا، وكي يحفولو يديروا له المعدنوس في وجهه، عاداتهم. خليوا لي في les commentaires est-ce que عجبتكم عادات تونس ولا لا لا، parce que انا اول مرة نحضر عرس ماهوش جزائري، donc عجبتني الاجواء تاعهم. هنا مقدمين يديروا لي في المعدنوس. حبيباتي عرفتي ولا راه حبيت نصور لكم بالديتاي بصح ما نقدرش يحكم لكم بالك بزاف، parce que 7 ايام هزيت لكم غير مقتطفات هكا. وهنايا اليوم الثالث normalement ولا الرابع دارت العرس تاعو تاعها في la salle. voilà، دخلوهم بالاناشيد الدينيه. ودوكا نخليكم تتفرجوا براحتكم البنات. bye bye.